نحن شركة سناكي فودز، بدينا عندنا عامين ونص. عندنا le produit تاعنا ميكوس، شيبس، نخدموا les snacks، نخدموا les chips، نخدموا قداش من goût وقداش من شكل. المواد اللي نخدموا بهم مواد طبيعيه، surtout ال consommateur تاعنا هو les enfants، تسمى les parents نغارونتيو لهم بلي les produits تاعنا نظاف وحاجه يعني propre بزاف، ما كانش مواد حافظه. الحاجة اللي نستعملوها نستعملوا غير مواد طبيعيه، ما كانش مواد مسرطنه واضافات ولا. الاستيراد والتصدير déjà عندنا في اكتوبر كنا في الاكبر معرض المواد الغذائية انوغا المانيا، حطينا ثم، ومن هذاك la foire بدات عندنا l'exportation، بدينا مع ليبيا وتونس. ان شاء الله نتمنى نكونوا ماشي غير في ليبيا وتونس، مصر، سوريا، ليبيا، البلدان العربية كامل. نتمنى الزبائن يفوتوا يشوفوا les distributeurs plutôt يكونوا عند intéressés بال produit تاعنا باش يكون في الجزائر كامل.